هواي من الشباب يقولون من نطب بمكان مزدحم شلون هسه هي تشوف بسبب هذا الولد عبر قدامي. فانت شلون تخلص من هاي المسألة؟ انا اقول لك شلون تخلص من هاي المسألة والسيارة بعد ما تدوس brake وحدة قدامك. تضغط هاي الدقمة، اول دوسة traction، ثاني دوسة مستمرة. شوف هسه ايش راح يأشر عندك، شوف ايش أشر. هسه طفى الرادار خلاص، بعد ما يشتغل الرادار. من تخلص هذا المكان المزدحم ترجع من هنا دوسة واحدة يطفن ذن القلوبات يرجع يشتغل طبيعي. حبيت اوضح لكم هاي الشغلة لانه هواي يسألوني عليها وهواي تسبب لهم مشاكل. السيارة توقف وحدها، يعني من توقف وحدها السيارة brake كلش قوي بحيث الوراك تقول راح يدعمني ما بيها مجال. زين، فهاي الشغلة حبيت اوضحها شباب لانه هواي يعانون من عندها. شاركوا الفيديو، الما مشتركين يشتركون بالقناة، والعجب الفيديو يعطينا like. اخوكم حسن المسيباوي.